بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم، شلونكم حبايبي؟ أخباركم؟ إن شاء الله يا رب كلكم بخير وصحة وسلامة. طالعين أنا وأبو حسن نتسوق شغلات بسيطة محتاجيها للبيت. خلوا لايك هسه بداية الفيديو، وحاولوا يعني تسوون اشتراكات، تسوون لايكات، حتى شنو؟ حتى تصعدوني واصعد الى ال20,000. فاصوليا اريد اوصل يابسة؟ لانه حيل إيه. تعبت. لا، ما القناة عندي. بدها تصعد خلاص. يلا خلوا لايك واكتبوا لي تعليقات حلوة واشتراكات. لا لا هتاوي. ايه اخذ، مو خاف يبيعون ديشة بس الجاهزة، ما يبيعون وزن، انا اريد وزن. ناخذ من دولة. اي عود ناخذ منه. يلا قبل ما نطلع ناخذ. فد كيلوين حتى، لان المجمدة هم خلصت، اسلق واظم كيلوين ثلاثة. ها؟ اقول لك ناخذ فد 3 كيلوات. من الفاصوليا؟ اي، حتى اظم بالمجمدة. سلقت ذاك اليوم 4 كيلوات خلصت. بس فاصوليا؟ اي بس فاصوليا، ايش عندنا؟ هسه جايين ناخذ فاصوليا على ماركت المتسوق هايبر. هذا تمن محمود هذا. هذا مو محمود، ها. محمود، واحنا راح ناخذ، راح نسوق فاصوليا هنا. انا جبت بصمة بالسيارة. ايوه اركض عيني. إيه. روح جيبها عيني. فاصوليا وزن اكو؟ اعطينا 3 كيلوات. يعني الفاصوليا قد كثير؟ ثلاثة. 3 كيلوات، يلا. والله. ما عندها، فقيرة يجوز. تولي ترى 25 كيلو. المستهلك هايبر. أسعاره غالية بس شوية كل شي متوفر بيه. وهسه رايحين على منطقتنا حتى نتسوق وناخذ لحم. مسواق المخضر. الساعة 11 بس ما بينا حيل. تدري البارحة شنو؟ صعد الجام. ها؟ صعد جامتك صوت. البارحة البنات ايش اكتشفوا بيه؟ برقبتي هنا لي ورا طقعة سودة. شو قاعد؟ طقعة سودة برقبتي لي ورا. منين جتك؟ هاجر والبنات. ليه مخاف؟ لا، قالوا هاي مقاومة أنسولين، يريد يصير عندك سكر، هاي العلامة اللي تطلع بالرقبة يعني بدايات السكر. والله. سكتي، قولي يا الله سكتي. صعد الجو. لا، السكر مو بس جفلة، السكر خربطة بالبنكرياس، خربطة بالامتصاص. كل شيء ماكو، اذا صار بيش سكر زين لا تظلين تفكرين. هسه حتى خاف اكل، حتى عشاء ما لا تعشيت. تفكرين. خفت. لا تفكرين. لا تفكرين. والله فالح ما منتبهة اني، بس اني هم يعرفون، شافوا الطقعة قالوا ما هاي. دا اقول لك والله ماكو. صارت بي خوفة حيل، اقول خاف اكل، خاف شي. والله العظيم كل شيء ماكو، لا تخافين، ترى مو قلت لك على مسؤوليتي، ابد ابد على مسؤوليتي. فالح اذا هي صحيح علامة انه هاي بداية، يعني شلون نقول تمهيد أسماء، للسكر. نشرت على الفيس، ادخل على الفيس، ما هي علامات السكر يا اسماء؟ كان هاي العالم اللي صار بها سكر كلها قالت عندنا علامة، تطلع علامة، تصير علامة. يا اسماء كل عقلك انتي. يا الله، واكلوا واشربوا ولا اسماء المشروع ما خلاص؟ المشروع شهر العاشر اخر دفعه. يعني اخر دفعه. اي هذا الشهر الي التاسع، نهاية التاسع الي انا استلمه. والعاشر ندفع اخر دفعه. هسه الثامن الك انت؟ لا، التاسع الي. لا، الثامن من راح يستلمه؟ هم اهل المشروع. مو جابوا لك انت فلوس؟ انا اجمعها يمي، هاي رغد واني لان اني اكثر شيء يمي المجموعة، احنا مليونين احنا يمنا مشروع اللي عندنا، فيجيبون يمي يجمعون حتى تجي ضحى تاخذه. انت 500، مريم 500. إيه، طيب. ايه. انا عبالي خلاص ترى انطيك 500 مريم، هاي البطاقة مالتي خذيها لك. لا. تعوض. يعني خسارة بيها كم ورقة؟ 11 ورقة. 11 ورقة يا هواية والله. 10 مليون ونص. يلا فدوة، اشتري لك سيارة واحدة يعني ويا اللي عندك. على كيفي، على كيفي. سيارة إلك. على كيفي. أنا حسين راح أجمع له وأشتري له. على كيفي. اشتروا له سيارة. على كيفي، ما مستعجل. فالح مو أساس قالوا يشيلوهم ذول السكلات. على اساس تدري اسماء شيء اجيب. ايه. اتمنى ايه. اجيب لك دجاجه بالحديقه لك. والله. والله العظيم. جيب اذا تحب. ها؟ مال العرب غير؟ اي مال العرب. التعيعي ماله اذان، يطرد الخبيث، يطرد. مو يوسخون الجراج، لازم نسيجها بشبكة الحديقة. لا والله فالح يدمرون الجراج عافية. حط سيم مدور، حديقة صغيرة احط لها مشبك مدور سيم رفيع واحط الدجاجات بيها، شكو بيها. جيب والله حلوة، اديك بركة بالبيت. فاصوليا اسلكها واضمها بالمجمدة. ما مسلقت ايش قد وضميت وخلصت ما شاء الله. إلى القصاب وإلى البقال. عندك طماطة، عندك شيء؟ ايه عندي طماطة وعندي باذنجان وعندي خيار وعندي بوتيتا وعندي بصل وعندي فلفل دارة وعندي فلفل حار، وبس خضورات ما عندي. و اهي والله ما عندنا نخلص. يا ليش يخلص بسرعة؟ ايش بيها؟ حمودي. هاي كنا شلخها همين، بس والله فالح كبار. كبار. اي طبعا، بس قد عمرها مو اكثر من 6 اشهر. صحيح؟ والله بس البروتين قليل. هو بال40 يوم يبيعون. ايه ما يحطون هذا غير؟ ايه حقوق. ليش سبحان الله كله ابيض؟ يعني هذا مو بياض، ما يبيض. لا ما يبيض، هذا لحم مائدة. لحم مائدة. دجاج مائدة. ايه دجاج شركة مبين مخنث. بس ما بعده صاويص لما. ايه مبين باوع من العرف. من العرف مالتها صغير. هنا ما لقينا القصاب مالتنا، ما لقينا عنده لحم، خلص لحم. لقينا لحم يعني مو لحم مال الديرة، فما أخذنا من عنده. اجينا على أبو الدجاج، طبعا احنا ما ناكل لحم ذبح أبد، الدجاج ذبح خلاص. بس اجينا أخذنا 2 دجاجتين كبار، ومتعودين دائما بين فترة وفترة يعني كل راتب كل شهر ناخذ دجاج ونعطي صدقة في سبيل الله. يعني شلون فجران دم، دائما كل بين فترة وفترة لازم نسوي فجران دم. هذا أنا أحبه، هذا وننطي الآل والعنجاص خبط. كثر من هذا. هذا البيت ماله. هذا بالطبع. القديمة. هسه اشوفكم بيتنا. هذا ابو الاشجار. طبعا هاي الاشجار العالية، هذا بيتنا الاول، وهذا الركن اليمه بيتنا الثاني اللي كنا ساكنين به، هذا البيت الثاني. منزلة الصدقة عند رب العالمين كبيرة. اعلى شيء. طيب هذا حيل. عافيات. عافيك. نعطيك وحدة؟ لا، كل شيء ما اريد. الله الصبر. قلت ابوي الله يرحمه. 85. عين مثلها. 85. والله بعدها عايشة. إيه، شلون؟ ياباني اكو بيهن هسه جدة اغلى من ذنة بعد. على الشركة يطلبون دفترها. ما يجي من سعر. ها؟ ما يجي من سعر. والله دا يطلبون دفترها، بس بعد يجي شركة ضامينها. ايه الله. بس هن سبحان الله. طلعت وحدة اللخ. هن سبحان الله، شلون المرأة من تجي عليها ضرة وتبهدل. من والله. ذن سيارات الجدد اتقن. ايه. مو حقها، اجاها الجديد يلمع لمع. ايه. طلعت فلوس. ممكن وقعت الهواء، هسه تاكد منها. صار اكثر من 10 ايام. ايه، هسه تاكد ولا منها. حسيت. لا، ما دام قال لك جنسيتك بايعه. ما احتاجها ولا اشيلها وياي. ايه. بس ما عاد خاف، مو مالتي، خاف. مو زين لاقاك هنا، سبحان الله. قال والله على اساس اجيبها وياي البيت، ما هذا صار من خالة حمد. والله. زوبع يعني. لا، هذا عيساوي، وام حمد عيساويه. فالح، الثلاجة مليانة، هاك عيني هاك. ما اريد ما. شوي شوي حبيبي. ما. الله الله، طيب. أم جنى تقول الله. خلي ياكلوه. ساتر الله ساتر. حلو. اسمع. وناخذ الموزاية الثانية، ناخذ الموزاية الثانية. لما اوصل البيت خلصان. أكل، أكل، أكل. خلصان الاكل لا كله. والله، اكل اكل اكل. اكل، لا تخلي نفسك شيء. وعلى الواجهه هذه، على هسه هذا المسواق يخلصون، اقول جيب. والله فالح، تدري هذا الفاكهه اللي صار لك 3 ايام من جبتها على الميز، اغسل واضم بالثلاجه واقول لهم بس اكلوا، ماكو. اطلع على الميز حتى يشوفون، ما ياكلون. لا والله، اسمع، اقول لك على والله. هسه ياكلونها يخلصون، يقولوا يابا نريد جيب لنا النوم. والله والله. هذا الموز فد شيء مستوي. عافيات. ما يعافيك. راح نوصل بيتنا، ننزل الغراض وها هي.